السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في الجزء الثالث من الدرس ديال لي فيلتر. اليوم غادي نشوفو كومون تراسي لو دياغرام دو بوت. دونك كيف ما كنشوفو هنا هادي سي اون فونكسيون دو ترانسفير دان فيلتر باس با بروميير اوردر. كنشوفو بان كاين هنايا جي. هاد جي سا سينيفي كو هاد لا فونكسيون دو ترانسفير est exprimée en nombre complexe. Donc كاين فيها الغيال et l'imaginaire. مادام عندنا هاد لا فونكسيون ترانسفير اكسبريميه في الدومين ديال كومبلكس، دونك نقدروا نجبدوا المودول اي لارغومون ديال هاد الفونكسيون دو ترانسفير. دونك هاد لو دياغرام دو بوت باختصار سي اون فاصون دو ديكرير لو مودول اي لارغومون ديال هاد لا فونكسيون دو ترانسفير غرافيكمون. يعني غادي هذاك المودول والارغومون اللي غادي نجبدو غادي نرسموهم. داكوغ. دونك هاد لو دياغرام دو بوت فيه جوج ديال لي دياغرام، فيه الدياغرام دو فاز والدياغرام ديال لو كاع اولا المودول. غير هو الكاع هنايا اكسبريمي اون ديسيبل. هاد الكاع اللي اون ديسيبل اش كيساوي؟ راه هو كيساوي 20 لوغ ديال المودول ديال فونكسيون دو ترانسفير. وكاين الفولي الثاني اولا الدياغرام الثاني اللي هو الدياغرام ديال الفاز اللي كيساوي هو لارغومون ديال الفونكسيون دو ترانسفير. فوالا. دونك في هاد الدياغرام دو بوت عندنا جوج ديال لي دياغرام. الدياغرام الاول ديال المودول اون ديسيبل اللي كيساوي 20 لوغ ديال المودول العادي، والدياغرام دو فاز اللي كيساوي لارغومون ديال اش دو جي اوميغا. دابا غادي نخدموا على هاد الفونكسيون دو ترانسفير وغادي نرسموا ليها الدياغرام دو بوت ديالها. دونك قلنا اول حاجه شنو خصنا نجبدو الكاع اون ديسيبل وخصنا نجبدو الفاز. الا خدينا الا بدينا في الكاع اون ديسيبل اش غيساوي؟ هو 20 لوغ ديال المودول دو اش دو جي اوميغا. اذا هي 20 لوغ المودول دو اش دو جي دو اوميغا هي المودول ديال الفوق على المودول ديال التحت. والمودول ديال نومبر كومبلكس راه هو لا راسين كاري دو ريال او كاري بلس ليماجينير او كاري. دونك اش غتبقى لنا الفوق؟ هي ك سور لا راسين دو 1 بلس اوميغا سور اوميغا 0 او كاري. فوالا. دونك غادي نكملوا الكالكول. عندنا واحد الخاصيه كتقول بان لوغ دو ا سور بي كتساوي لوغ دو ا موان لوغ دو بي. والخاصيه الاخرى شنو كتقول؟ بان لوغ دو ا فوا بي هي لوغ دو ا بلس لوغ دو بي. غنطبقوا هاد الخاصيه هادي على هذا. اش غتولي عندنا؟ الكاع اون ديسيبل اش كيساوي؟ هو 20 لوغ دو ك موان 20 لوغ de la racine 1 plus oméga sur oméga 0 au carré. عندنا واحد الخاصية أخرى شنو كتقول لنا؟ بأن اللوغ دو أ لا بيسونس n راه هو n لوغ دو أ. وحنا كنعرفو بأن لا راسين دو أ راه هي أ لا بيسونس n دومي. راه بحال يعني لا راسين دو أ راه هي أ بيسونس n دومي. مزيان. دابا غنطبقوا هاد جوج الخاصيات على هادي. اش غتبقى عندنا الكاع اون ديسيبل؟ راه هو 20 لوغ دو ك موان نورمالمون عندنا هنايا هادشي كامل فيه لا راسين، دونك هادشي كامل بيسونس ان دومي. ان دومي غترجع هنا غتولي هادي هي 10 حيت 20 مقسوم على جوج هي 10. دونك اللوغ ديال 1 بلس اوميغا سور اوميغا 0 او كاري. فوالا. دونك هنا مبقى عندي فين نزيد. دابا حنا جبدنا الكاع اون ديسيبل. شنو بقى لينا دابا؟ خاصنا نجبدو لارغومون ديال هاد الفونكسيون دو ترانسفير اولا لا فاز ديال هاد الفونكسيون دو ترانسفير. دونك في كتساوي لارغومون دو اش دو جي اوميغا. و اش دو جي اوميغا فيها الفوق والتحت. وهنا كنعرفو بان لارغومون ديال ا على بي راه هو لارغومون دو ا موان لارغومون دو بي. دونك اش غتبقى لنا هنايا؟ غتبقى لنا في كتساوي لارغومون دو ك ناقص لارغومون ديال 1 زائد جي اوميغا سور اوميغا 0. الخاصيه اللي غنخدمو بها دابا هي ان لارغومون ديال واحد النومبر كومبلكس ا بلس جي بي اش كتساوي؟ راه هي لارك طونجونت ديال ليماجينير على الغيال، دونك بي سور ا. دونك هذه خاصيه معروفه. لارغومون دو ا بلس جي بي هي لارك طونجونت دو بي سور ا. غادي نخدموا نديروا نطبقوا هاد الخاصيه هنا. اش غتبقى لنا؟ في اش كتساوي؟ لارغومون دو ك. هاد ك راه غير غيال، دونك راه هي
لارك طونجونت ديال ليماجينير اللي هو زيرو على كا، دونك بحال لارك طونجونت ديال زيرو ناقص لارغيومون دو 1 بلس جي اوميغا سور اوميغا زيرو. راه هادي هي لارك طونجونت ديال اوميغا سور اوميغا زيرو سور 1، دونك غتبقى لي هي اوميغا سور اوميغا زيرو. مزيان. لارك طونجونت ديال زيرو راه هي زيرو، دونك اش غتبقى لي فينالمون في هي لارك طونجونت ديال اوميغا سور اوميغا زيرو. ما نساوش هنا المو. فوالا احنا جبنا لارغيومون. مزيان. دابا غندوزو للتراساج، وباش نطراسيو غنحتاجو لي ليميت، يعني كون اوميغا طون فير زيرو، كون اوميغا طون فير لانفيني، وغنزيدو وحده اللي هي كون اوميغا طون فير اوميغا زيرو. دونك غنديرو كون اوميغا طون فير زيرو، كون اوميغا طون فير اوميغا زيرو، اي كون اوميغا طون فير لانفيني. دونك عندنا ثلاثه د لي فالور باش نقدروا نرسمو كل وحده فيهم. غنحسبوا شحال هو الكاع اون ديسيبل وشحال هو الفاز. مزيان. دابا لورسك اوميغا طون فير زيرو، الكاع اون ديسيبل فين هو اللي خرج لينا؟ هو هذا. كون اوميغا طون فير زيرو اشنو غتولى عندي هنايا؟ غتولى عندي هادي زيرو او كاري زيرو ديس اللوغ ديال واحد هي زيرو، اش غتبقى عندي هي فير لوغ دو كا. كون اوميغا طون فير اوميغا زيرو، يعني الا ولات اوميغا هي اوميغا زيرو، اش غتولى عندي؟ اوميغا زيرو ولا اوميغا زيرو واحد او كاري راه هي واحد، واحد زائد واحد هي جوج، ناقص 10 اللوغ ديال جوج راه هي 3، دونك غتبقى عندي الكاع اون ديسيبل هي فير لوغ دو كا ناقص 3. مزيان. دابا كون اوميغا طون فير لانفيني، الا طوندات هادي فير لانفيني اشنو غدي؟ غيولى عندي الان نيجليجابل قدام هاد لو تيرم، دونك اش غتبقى عندي؟ هي 20 لوغ دو كا موان 10 لوغ دو اوميغا سور اوميغا زيرو او كاري. هاد الاو كاري غنطبقوا هاد الخاصيه هادي، هاد الاو كاري غادي يرجع هنا، دونك اش غتبقى لي هنا؟ هي 20 لوغ دو كا موان 20 لوغ ديال اوميغا سور اوميغا زيرو. علاش هادي كامله كانت عندي او كاري وهنا كانت عندي 10، جبت هاد الجوج هنا ولات عندي 20. مزيان. ولكن مازال خصنا نكملو في هادي اش غتساوي؟ هي 20 لوغ دو كا موان عندي 20 لوغ دو ا على بي راه هي 20 لوغ دو ا ناقص 20 لوغ دو بي، دونك غتخرج لي هي 20 لوغ دو اوميغا بلس 20 لوغ دو اوميغا زيرو. دونك هادي فا طوندر فير بلس لانفيني مع الموان موان لانفيني، دونك هاد لي تيرم غادي يكونوا نيجليجابل قدامها. اش غتبقى لي هنا؟ هي موان 20 لوغ دو اوميغا. الا لاحظتوا كون اوميغا طون فير زيرو خرجت ليا فالور، يعني سي اون كونستانت، هنا خرجت ليا فالور، ولكن هنا غادي تخرج ليا لانفيني، دونك غتمشي لا فونكسيون غتمشي لكاع اون ديسيبل غيمشي فير لانفيني بواحد البونت ديال موان 20. دونك ديما داك اللي كيبقى لاصق ليا في اللوغ دو اوميغا هذاك هو البونت، دونك هنا كنقولوا بونت دو موان 20 ديسيبل بار ديكاد. غادي نعرفوا هاد موان 20 ديسيبل بار ديكاد اشنو كتعني. المهم عندنا واحد البونت ديال موان 20. دابا غادي ندوزو للفاز. الوغ الفاز هنايا كون اوميغا طون فير زيرو شحال غادي يساوي؟ فين اللي خرجت لينا هي هادي، دونك كون اوميغا طون فير زيرو غتولي عندي موان ارك طونجون ديال زيرو اللي هي زيرو، و كون اوميغا طون فير اوميغا زيرو غتخرج لي اوميغا زيرو ولا اوميغا زيرو هي واحد، ارك طونجون ديال واحد الا حسبناه في كالكولاتريس غنلقاو هو بي سور 4 مع الموان هي موان بي سور 4. و كون اوميغا طون فير لانفيني معروفه ان لارك طونجونت دو اكس كون اكس طون فير لانفيني راه هي بي سور 2 مع هاد الموان هي موان بي سور 2. دابا مادام لقينا لي ليميت دابا غادي نرسمو لي دو دياغرام. الوغ دابا غادي نرسمو لي دو دياغرام ديال الكان اون ديسيبل وديال الفاز، وغادي نستغلو هاد المعطيات اللي عندنا هنايا سوا ديال الفاز سوا ديال الكان. دونك اول حاجه كيف قلت لكم هاد الدياغرام دو بود راه فيه جوج ديال الكان وديال الفاز، كيكون هنا الكان اون ديسيبل اون فونكسيون دو اوميغا اي الفاز اون فونكسيون دو اوميغا. دونك اول حاجه قبل ما نبداو خاصنا نحددو اوميغا زيرو فين جات بالضبط، وحنا ديجا كنكونوا عارفين لا فالور دو اوميغا زيرو شحال. دونك كنحطو باغ اكزومبل اوميغا زيرو جات هنا، دونك غتكون في نفس حيت كيترسموا في نفس البلون غتكون هنا اوميغا زيرو. مزيان. دونك غادي نتبعوا هادشي اللي خرج لينا هنايا. بداو بالكان اون ديسيبل هو الاول. كون اوميغا طون فير زيرو هي من اوميغا زيرو ولتحت، هادي كون اوميغا طون فير زيرو. كون اوميغا طون فير لانفيني يعني من اوميغا زيرو للفوق. كون اوميغا طون فير اوميغا زيرو يعني في هاد البوان بالضبط.
داكوغ. دونك كون اوميغا طون فير زيرو، عندنا الكان اون ديسيبل كيساوي 20 لوغ دو كا اللي سي اون كونستانت. الا كان كا مثلا كيساوي واحد، راه غتكون عندي 20 لوغ ديال واحد هي صفر. دونك انا غادي نحطها سوبوزون كو كا مثلا كتخالف واحد، دونك عندها واحد لا فالور اللي غتكون باغ اكزومبل هنا، هذه مثلا هي 20 لوغ دو كا. اما في الواقع كتكون عندك عندها واحد لا فالور كتحسبها وكتشوف هنايا فين جات وكتحطها. دونك كون اوميغا طون فير زيرو، يعني في هذا الاتجاه كامل الكان اون ديسيبل كيساوي 20 لوغ دو كا. دونك هذا كامل غادي يكون 20 لوغ دو كا. بطبيعة الحال هنا غادي نرسمو غير المقاربات، يعني كون اوميغا طون فير اوميغا زيرو غادي نخليوها دابا، غادي نشوفو غير كون اوميغا طون فير زيرو وكون اوميغا طون فير لانفيني. دابا كون اوميغا طون فير لانفيني خرج لنا اون بونت دو موان 20 ديسيبل بار ديكاد، يعني غتكون عندنا واحد البونت ديال موان 20 هابطة، لأن عندي موان 20 ديسيبل بار ديكاد. دونك هنايا رسمتها بطريقة عشوائية، ولكن في البابي لوغاريتميك اللي هو فين كيترسم هاد الكان اون ديسيبل الفاز، خاص هاد موان 20 ديسيبل بار ديكاد خاص تحترم، يعني كتعبر صافي. دابا غادي نشوفو هاد اوميغا كون اوميغا طون فير اوميغا زيرو خاص تخرج لنا 20 لوغ دو كا موان 3، يعني ها هي 20 لوغ دو كا وغنقص ب3، يعني هاد لا فالور هي 20 لوغ دو كا موان 3. مزيان. دابا مادام رسمت المقاربات غنرسم الكورب ديالي. فوالا، هذا هو الكان اون ديسيبل. دونك غالبا في الاسئله كيرسم ليا غير المقاربات، دونك الا قالك رسم ليا غير المقاربات كتكتفي بهاد الجوج. مي الا قالك رسم ليا الدياغرام دو بود يعني بالكان وكلشي، خاص ضروري ترسم هذا. ها هو كتشوفوا بان هنا كيقرب في كون اوميغا طون فير زيرو راه كيقرب ل 20 لوغ دو كا. كون اوميغا طون فير لانفيني راه الكان اون ديسيبل هو غادي بالانفيني بواحد البون ديال موان 20 ديسيبل بار ديكاد. وكون اوميغا طون فير اوميغا زيرو ها هي كتساوي 20 لوغ دو كا موان 3. دابا غادي ندوزو للفاز. كون اوميغا طون فير زيرو عندي الفاز كيساوي زيرو، وكون اوميغا طون فير لانفيني عندي موان بي سور دو. دونك غنهبط الموان بي سور دو صافي. هادو توجور هادو راه غير المقاربات. دابا غنشوفو كون اوميغا طون فير اوميغا زيرو، يعني في هاد البوان هادي الفاز غيساوي ليا موان بي سور دو. مزيان. دابا كيفاش غادي يكون هاد الكورب ديال الفاز؟ دونك هذا مقارب، غادي تكون عندي اون سورت بحال نقطة انعطاف هنايا. فوالا. دونك هذا هو الدياغرام دو بود.